أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء إذا السماء إذا السماء فطرت إذا السماء فطرت وإذا الكواكب تثرت وإذا الكواكب تثرت وإذا البحار فجرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان يا أيها الإنسان ما غرك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك الذي خلقك فسواك فعدلك الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء في أي صورة ما شاء ركبك
في أي سورة ما شاء ركبك كلا بل كلا بل كلا بل تكذبون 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 كلا بل تكذبون بالدين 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 كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم وإن عليكم وإن عليكم لحافظين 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 وإن عليكم لحافظين كراما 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 كاتبين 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 كراما كاتبين يعلمون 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 ما تفعلون ما تفعلون ما تفعلون يعلمون ما تفعلون إن الأبرار إن الأبرار إن الأبرار لفي نعيم لفي نعيم لفي نعيم إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار وإن الفجار وإن الفجار لفي جحيم لفي جحيم لفي جحيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها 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 يوم الدين يوم الدين يوم الدين يصلونها يوم الدين وما هم وما هم وما هم عنها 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 وما هم عنها بغائبين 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 وما هم عنها بغائبين وما أدراك وما أدراك وما أدراك ما يوم الدين ما يوم الدين ما يوم الدين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما ثم ما ثم ما أدراك ما أدراك ما أدراك ما ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم الدين يوم الدين ثم
ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك يوم لا تملك نفس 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 يوم لا تملك نفس لنفس شيئا لنفس شيئا لنفس شيئا يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله والأمر يومئذ لله يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله صدق الله العظيم.